شنو اخر اتصال بينك وبينهم؟ قاعد تبريني الذمة وابنك مات بين يدي، هذا اخر اتصال. زوجته قالت لك تبريني الذمه. إيه. ابنك مات بين يدي. هاي البارحة ما قدرت توصل لهم للمكان؟ ما قدرت، عدل برق الانقاذ ما قدرت. بعدها انقطع اتصال، عرفت؟ اتصال، إيه. ادق ما حد يجاوب. عرفت انه هي ايضا توفت. الله يجابرك. يعني من البداية ابنك استشهد وبعدين هي. ابني ابني ما بيحرق، بس هي على القدين نايمة فوقه. ابنك ما بيحرق جسمه، بس زوجتك. اللي شو وقت قدرت توصل لهم؟ باي ساعة؟ ما اعرف، من 4:30 تقريبا، من 4 الصبح، من الساعة 8:30 المغرب لحد 4:30 الصبح. يعني من 8:30 قالت لك توفت؟ اي نعم، 8:30. من الأربعة يلا. اي، قاعد انحصرنا وبريني الذمه. بريني. ابنك مات بين يدي، لا لا. رحمه الله على روحه.